بدون ما تبقاي تهزي ليها هم. كيكة ب la crème chantilly كتجي اكثر من رائعة في المذاق ولا حتى في الشكل ديالها، بمكونات بساط تفرحي بها وليداتك. في اناء غادي ناخذ 4 ديال البيضات، الصفار ديال البيض بوحدو وبياض ديال البيض بوحدو، كنضيفوا شوية ديال الملحة وكنطربوا البياض ديال البيض حتى غادي نطلعوه بحال ما هكا كيف كتشوفوا معايا. من بعد غادي نطربوا هنايا الصفار ديال البيض مع كاس ونص ديال سنيده وخماره فاني، كنطربوه مزيان حتى كيتغير اللون ديالو. غنضيفوا واحد نص كاس ديال الزيت المائدة، وغادي نضيفوا واحد الكاس ديال الحليب وحنا كنخلطوه في نفس الوقت. من بعد كنضيفوا واحد 2 كيسان ديال الدقيق مع خميره الحلويات، كنخلطوه مزيان. من بعد غنضيفوا كاس الثالث تقريبا في المجموع 300 غرام ديال الدقيق حتى كيولي القوام ديالو بحال ما هكا. من بعد كنضيفوا داك البياض ديال البيض وكنخلطو مع العجين مزيان. صافي.